اهلا يا بيه. عدريس دخل البيه. ما عرفش وما بتهمش حد. ازاي يا ربيع بيه؟ دي جريمة قتل مقصودة. قلت لك ما عرفش. انت رجل اعمال ويمكن يكون لك اعداء. ملياش اعداء ولا في طار مع اهل البلد؟ وحتى لو في طار ما يتاخدش من مرة وعيل صغير. ماشي، بس برضو كلامك ممكن يبقى خيط لينا يوصلنا اللي احنا عايزينه، واكيد انت عايز تعرفه. لو عرفته مش هستنى حد يجيب لي حقي. يا ربيع بيه، احنا بنعمل كل ده عشان خاطر مصلحتك، وانا مقدر الحالة اللي انت فيها، بس لما انتم مقدرين الحالة اللي انا فيها كيف نازل فيها اسئلة مش وقتها؟ انتم مش الحكومة؟ شوفوا شغلكم وهمروني في اللي انا فيه. يعني برضو مش عايز تتكلم؟ اللي عندي قلته، ويا ريت عاد تطلعوا لي اذن الدفن. مش اكرام ما يدفنوا برضك؟ القلب اللي يتحنى بالعشق ما يسلهوش، ودي الحاجة اللي صعب انك تعاندها، ويوم ما تعاندها قلبك هيعصاك ويفلت من ضلوعك. حبيبة يا خالة، لابساك كأنها جنيه عشقتك وما تعرفش تطلع منها واصل. حارتيني معك يا خالة، الله يرضى عليك، أنا مش ناقص. عايزة أشاور لك الحتة الصحية جواك قبل ما تخنقها بيدك. قلبك لسه صحي يا بحر، وإن كان عايش جواه ميت اسمه حبيبي. تعبان قوي يا خالة، حاسس كأني ببحر في موج عالي ومش قادر عليه. صدق قلبك يا بحر، وهو اللي هيدلك على البر. قلبي متحير يا خالة، سواعي يهرب مني ويروح لغيرها، وسواعي يرجع من تاني ويكلبش في يده. صدق قلبك يا بحر، وهو عمره ما هيضلك. أنا عايز اللي يدلني مش يضلني يا خالة. العين هي اللي بتضل، والقلب هو اللي بيدل. هنعمل ايه؟ اسيب قلبي للي حسه ولا اعمل ايه؟ محدش بيهرب من قضاه يا ولدي، والعشق قدر، وكيف ما قالوا ساعة القدر يعمل بصر. أنا خايف قوي يا خالة. انت عارف سكتك صح، وعايز اللي يريح ضميرك ويقول لك عيش قبل ما تموت. طب بقول لك يا خالة، يعني كنت عايز كمل سكتك يا بحر، واهرب بقلبك، اوعك تهرب منه. قلبك شايل آخر نفس بيقول لك عايز يعيش. ما اقدرش يا خالة، ما اقدرش اشوف حد واصل. اللي يشوفك وانت ملهوفة على شغلك ما يشوفكيش دلوك كنت مش طايقة تروحيه. يومين وربنا هيعدلها. فيك ايه يا بنتي؟ ايه في شغلك مخوفك وما عاوزاش تشوفيه؟ لا والله يا خالة، شوية تعب بس. لا، ده مش تعب، دي حيرة. حيرة؟ حيرة ايه؟ جاي من النوم مهدودة بس. يا بنتي ما تضحكيش على روحك. انا قصدي يا خالة، انت ايه؟ هتكدبي علي؟ لا هو طابعك ولا هي عادتك ولا انا صغيرة عشان اصدق الكلمتين دول. انا قصدي يعني ان انت قلبك حيران، كبر جواكي وعايز حد يحابي عليه، وحيفضل يرفرف في جنبك كده لحد ما تريحيه. ده حقك يا بنتي، امال يعني هتعيشي العمر كده؟ ده البنات اللي كدك شايلين دلوك عيالهم على كتافهم.
يا خالة انت مخك راح لبعيد قوي. لا، ده جرب قوي، بس انت توافقي. اوافق عليه. على اللي شايلهولك جوا قلبي، وجه الوقت عشان اقولك عليه. اللي هو ايه؟ اقولك على الدواء اللي حيريحك من التعب اللي انت فيه. دواء ايه؟ الدواء اللي حيريح قلبك ويشفيكي من كل حيرة. مش فاهمة قصدك. أنا عايزاكي لمجاهد يا فاطمة. مجاهد؟ زينة. مجاهد؟ في حاجة؟ لا مفيش. انت بخير؟ أنا بخير. في إيه؟ لا مفيش، يعني كنت عايز اطمن عليكي يعني واقول لك تقول إيه يا مجاهد؟ انت عايزه الصراحة؟ أيوة يا مجاهد عايزة صراحة. في إيه؟ مفيش، يعني كنت عايز اطمن عليكي. يعني هو مالك بتتأتأ كده ليه مجاهد؟ ما تأخرنيش على الجامعة. لا ما اقدرش اخرك. هو انت مين هيوصلك الجامعة؟ أنت واقف كل ده عشان تسألني مين هيوصلني الجامعة؟ كتر خيرك يا سيدي، ألف شكر. صاحبتي هتاخدني معاها في سكتها. طيب كويس، انا كنت بطمن بس. كويس. ومش عايزك تتأخري على الجامعة يعني وتبقي بخير. اتفضلي. في حاجة يا مجاهد كنت عايز تقولها لي؟ لا، نبقى نتكلم بعدين. طيب، باي باي. باي باي. الله يرحمك يا حاج عرفان. كويس اني لقيتك. بعدين يا سالم بعدين. بعدين ايه؟ انا عايزك في حاجه ضروري في الشغل. حاجيلكوا الشركة آخر النهار. لا اللي انا عايزك فيه ما يستناش. هي اللي ما هتستناش يا سالم. هي مين؟ انت بتخربط في الكلام، بتقول ايه؟ مالكش صالح، همني دلوقتي. مالك كده؟ ما توقف على بعضك وكلمني. قالنا حقيقة جرستك، مالك ملهوف كده ليه؟ خالة تمنوها شاورت لي وانا ما عدتش اتوه من تاني. همني دلوقتي وهفهمك بعدين. انت لساك بتسمع لي الكلام الخرفان ده؟ ورانا شغل كتير يا اخي. سالم همني يا سالم، ما تعطلنيش اكتر من كده. اخوي اسمعني، انت لازم تفوق لحالك وتفوق لشغلك. احنا ما حلتناش غير وقت عشنا. ايه البركة فيكم؟ مش انت اخوي برضه ولا ايه؟ شيل الشغل مكاني واخر النهار نتقابلوا في الشركة. ماشي يا بحر ماشي، بس خدني على كد عقلي وقول لي انت رايح فين؟ قولوا لي الخرفانة دي قالت لك ايه خليتك ملهوف كده؟ يا سالم لازم الحقها يا سالم. تلحق مين؟ تكونش هي؟ مالكش صالح، ما ينفعش هي تهملني وتسافر. سلام دلوقتي، سلام. خير يا رشدي؟ قالوا لي انك عايزني. ما نستغناش علاء بيه، بس في قضية كده حصلت اعتقد ان ليها علاقة بالملف اللي انت بتشتغل عليه. قضية ايه؟ جريمة قتل حصلت قدام فيلا رجل اعمال راح فيها طفل وست. ساتر يا رب. الناس خلاص ما بقاش عندها رحمة، حتى الأطفال. بس ايه علاقتها بالملف اللي أنا شغال عليه؟ الملابسات كلها غريبة. ايه الغريب؟ انت مش بتقول انه رجل أعمال؟ يمكن صراع على صفقة ولا نزاع على فلوس. ما هو ده كان هيبقى طبيعي لو الراجل اتهم حد او التحريات اثبتت انه ليه اعداء. انت عايز توصل ليه يا رشدي؟ الراجل مش عايز يقول اي حاجة، والظباط اللي حققوا وياه برضه ما عرفوش يوصلوا معاه لاي نتيجة. وهو مش راضي يدينا اي ادلة توصلنا للي عمله كده، وما بيتهمش حد. يمكن خايف او مش عايز يكبر الموضوع. يكبر الموضوع اكتر من كده ايه؟ القضية دي راح فيها ابنه ومراته وبرضه مش عايز ينطق. ده جايبني انا بقى علشان اخليه ينطق؟ الراجل ده لغز بالنسبة لي، عشان كده قلت الجأ لمعاليك، وخصوصا انه من نفس المكان اللي حضرتك كنت بتخدم فيه قبل كده. نفس المكان؟ انت مش بتقول انه رجل اعمال؟ اه، بس اساسه من الصعيد ولسه نازل مصر قريب.
والتحريات كلها قدامي ما تريحش. اسمه ايه الراجل ده؟ اسمه ربيع الضو. ربيع الضو؟ متأكد؟ اه. مش مسامحاك يا ربيع، مش مسامحاك. ضيعت بنتي وقبلها ضيعت ابوها. انت فاكر نفسك يا عام قاعد وكانك ما عملتش حاجه. في ربنا اللي خلقك اكبر منك، يمهل ولا يهمل، يمهل ولا يهمل يا ربيع. ربنا ينتقم منك ويجيب لي حج بنتي، ربنا ينتقم منك يا ربيع. بزياداك واحد، انا مش ناقصك. ومن متى وانت كنت ناقصني ولا ناقص غيري؟ حسبي الله ونعم الوكيل فيك. لو انا ما عرفتش اجيب حق بنتي ربنا هيجيب لي حق منك يا ربيع. ربنا ينتقم منك، ربنا ينتقم منك يا ربيع. انت جنس ملتك ايه؟ ما بتحسيش؟ هو انا الوجع مش طايلني اكتر ما هو طايلك وزياده؟ اللي راحوا فيها دول مرتي وولدي يا اللي ما بتحسيش. ربنا يجيب لي حق منك، ربنا يجيب لي حق منك يا مفتري يا مندور. انده على كلابك، انده على خدامينك، خليهم يقتلوني. انت يا زفت يا مندور. خليهم يقتلوني لكن مش هيقدروا يسكتوني. عمرك كبير. خد الولاد من وشي. مش هيسكتوني. يلا مش وياك. هسكت على حد. ولا ما ينفعش الحديد ده دلوك. يلا يا ربيع. يلا. الله ونعم الوكيل فيك يا ربيع. ربنا ينتقم منك يا ربيع، ربنا ينتقم منك. يا بنتي برضو مصممة على فكرة السفر دي؟ ما عنديش حل تاني يا حبيبتي. طب ما انت معاكي شغلانة كويسة، ولو كملتي فيها هتبقي احسن، ويمكن برضو ممكن ايه؟ نسمة والنبي سيبيني في حالي، انا عارفة مصلحتي فين كويس. معرفش بقى الصراحة يعني، بس صعبان عليا. مستنية حد ولا ايه؟ اكيد السواق اللي كلمته. ما ينفعش تمالين واصل، ما ينفعش. انا عاوزة افهم انت عاوزة مني ايه بالظبط؟ انا عاوزه مصلحتك. مصلحتي انا عارفاها زين، ما بحبش حد يتدخل في حياتي. لو عندك حاجة عاوزة تقوليها قوليها. يا زينب انت مش شبه العالم اللي هنا ولا شبه اللي انت رابطه روحك بيهم. صدقيني انفدي بجلدك وابعدي. عاوزاني ابعد انا عشان يخللك الجو معاه؟ ايه ده يا بنتي؟ انت مش قادره تفهميني. انا قصدي اصلا انت ايه يا اسراء؟ ما تقولي انتجي، قولي كنت عايزه تقوليهولي. انا ماشيه. لا تعالي هنا. ماشيه رايحه فين؟ انا عايزه افهم انت كنت عايزه تقولي ايه؟ ما قلتش حاجه يا نانسي، ما قلتش. انا ماليش دعوه بحد. انا مش مهملاكي غير لما تقولي. قلت لك ما قلتش حاجه ومش هقول. انا اسفه، حقك عليا. خلاص يا زينب سيبيها تروح لحالها. يلا يا اسراء مع السلامه. مريبه جو البت دي. هي كانت عايزه تقول لك ايه؟ معرفتش. لمسه واحده اللي يلمسها اتنين يبقى وجع. يا واد عايز توجع ابوك. طب انت عايزه ايه دلوقتي يا زهير؟ عايزه تموتي؟ انا عايزه ارجع البلد. تهمل جوزك وعيالك يا زهير؟ هاخد عيالي معايا وابعد بيهم عنك.
جاهزين للدفن ربيع بيه. اشمعنى المكان ده اللي دايما بتيجي فيه؟ من يوم ما هملت البلد وجيت على مصر، أول حاجة عملتها إن أدور على عم نوبي. أبوي الله يرحمه كان يعرفه زين، وكان دايما يحكي لي عنه. ومن يوم ما لقيته ما فيش يوم يعدي إلا لما أجيله أشرب معاه كوباية الشاي وأقعد أفضفض له على كل اللي جواي. يعني اللي عايز يعرف سرك يجي يسأله بقى. لو عايزة تعرفي سري صح اسألي قلبك يا ياسمين، هتلاقي مفتاحي موجود جوا في قلبك. حلو الشاي ده. انت ليه بتهربي من الكلام؟ بحر، انا اجلت سفري صحيح بس ما لغيتوش. انا مش قادره اتعامل. بس انا قلت لك قبل سابق ما هينفعش تهمليني واصل. وانا مش هينفع افضل كده. انا لا عارفه ارجع شغلي ولا قادره اتعامل. واشرف ان كان سايبني اليومين دول فوق عشان مسافر، لكن هيرجع من تاني ويقرفني. محدش هيقدر يجرب لك طول ما انا عايش. يعني هتقف قصاده وتحميني؟ لسه بتسأل يا ياسمين؟ انت ما قلتش حاجه يبقى لازم اسال. ده انت قدري اللي ما كنتش عامل حسابه. وعلى رأي خالة تمنوها محدش هيقدر يهرب من قدر. انت هتقدري تهربي مني؟ ده انا قدرك. هملي ولدك يرحل مع اللي اختاره قلبه. عاوزة اطمن عليه يا خالة. لازم يطمن قلبه الأول علشان تطمني، وما هيطمنش قلبه إلا مع اللي اختاره. طب قولي لي شايفة ايه؟ ريحي قلبي. راحة القلب مع اللي اختاره. مجاهد شايل ذنب أخته وما هيرتاحش إلا لما يعشق كيف ما عشقت ويتوجع كيف ما اتوجعت. يعني اتكتب عليه الشقى العمر كله. عمره اللي عدى حاجة واللي جاي حاجة تاني. اللي فات كان أسير كرهه اتبدل بعشق، هيفضل معاه عمره اللي باقي. عشق؟ ولدي بيعشق؟ زي ما يكون لبس طبوخته علشان يخلص من ذنبها اللي متعلق في رقبته. كان عاوز يدوق وجعها ويطهر من العشق اللي عمره ما هيطوله. قصدك ايه يا خالة؟ فهميني الله يرضى عليكي، أنا قلقانة عليه قوي. همليه يجاهد قلبه لحد ما يرسى على بره. مجاهد؟ كيف؟ وانتي قلت لها ايه؟ ما عرفتش اقول حاجه. سكتي؟ سكتي يا فاطمه؟ ما السكوت علامه الرضا. تلاقي ام دلوك راحت قالت له. اعمل ايه؟ ما انا اتخضيت. غريبه قوي. اخر حاجه كانت تيجي على بالي. الغريبه ان لقيت لك مجاهد واقف لي في المطرح اللي بركب منه للجامعه، وكان واقف متلخبط كده وكانوا عاوز يقول لي حاجه. حاجه ايه؟ مش عارفه، بس دلوك فهمت. هو اكيد كان عاوز يسالني عنك. لمح لك حاجه؟ ملحقش يا فاطمه. طب وانتي فهمتي ايه؟ ما عرفتش اتكلم. كيف الشحط وما عرفتش اتكلم. كان الكلام وقف في زوري يا سرور.
طب وهي ما شكتش في حاجه يا مجاهد؟ استغربت كلامي واستغربت وقفتي، بس كانت مستعجله فمشيت على طول. ما ينفعش يا مجاهد، ما ينفعش تتكلم معاها كيف العيال الصغير في الشارع. اقول لك انت لازم نتعرف بحر. بحر؟ ايوه بحر، بحر في مقام اخوها الكبير، يمكن يساعدك يا اخي. وبعدين ما هوش غريب عنك يا مجاهد. لا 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 ما اقدرش اتكلم مع بحر انا. ما تقدرش ليه؟ بحر عقله كبير، وبعدين مش هيلاقي لزينب احسن منك. بس هي هتلاقي. يا اخي انت بتقدر البلا ليه؟ ما تجرب يا مجاهد، جرب، مش هتخسر حاجه. لا هخسر يا سرور، هخسر كتير، واول حاجه هخسرها قلبي، وده اللي ما اقدرش اتحمله. والله انا اللي قلبي وجعني منك يا مجاهد. يعني انت عاجبك حالك كده؟ نصيبي، كيف ما كان نصيب حبيب اختي نحبه وما نطولش، كان الوجع اتكتب علينا. بحر سلم روحه وآمن للي عرفت تخش له من سكة قلبه هيمه. أما البحر الحلو يا سالم، سيبه يعيش له يمين، شيء كتير برضك. مش قلته عاشق حبيبه وعمره ما هينساها؟ اهو طبه وقع في غيرها. كان القلوب بتتغير كيف الخلقات. لا اله الا الله، سنة الدنيا يا سالم. حبيب الله يرحمها خلاص، عايز اخوك ايه؟ يدفن معاها اياك. يقوم يعمل لحرمه وما يامنش لاخوه. ايه اللي بتقوله ده يا سالم؟ انت لو شفت لهفته عليها وهو رايح لها كنت عرفت انا بقول ايه. اللي بتقوله دي ملوش صالح انه مش مأمن لك. بحر مش مأمن لك فيها يا سالم. سر اللي مخبيه عننا كلنا. سر ايه؟ الفلوس اللي ظهرت فجأة، الخلقات والشركة والعربية، الدنيا الجديدة. ما هو قال لنا قبل سابق ان دي فلوس الحاج عرفان وشريكه. انت عبيط يا ابني. تقصد ايه يا سالم؟ بقول لك ايه؟ بحر طول عمره يده نظيفه وعمره ما مد يده على قرش حرام. انا بقول لك ما تزعقش يا هيمه، انا خايف على اخوي. بحر لو سلم قلبه للبت دي هيقول لها على سره، ويا خوفي على اللي هيحصل بعدها. بقول لك ايه، انا ما فاهمش حاجه. انت تعرف حاجه احنا مش عارفينها؟ انا ما عارفش حاجه وانت ما تعرفش حاجه، بس هي مصيرها تعرف. بحر سكته قلبه، لو عرفت توصل له يا خوفي لا تكشف المستور. انت هتجلدني ليه؟ بحر هيكون مخبي علينا ايه يعني؟ ولو كان مأمن لنا كان قال لنا. هات سيجاره. ما تشتري عاد، ما تشتري عاد. ها؟ هتصدقيني لو قلت لك ان قربك ليا وصل لدرجه تخوفني؟ تخاف مني انا يا بحر؟ ليه؟ هو البني ادم لما يطمن لحد يخاف منه؟ اول مره اسمعها دي. لا انا ما اقصدش، بس حاسس كاني مهمل روحي معاكي، مش فاهم حاجه، كانك سحرتيني يا ياسمين. هو مش انت اللي قلت اللي بيولف في القلوب ربنا؟ صح، واكيد له حكمه في كده. انت بتقلقني ليه يا بحر؟ ما تفهمني انت شايل ايه؟ ما لو حاجه تخصني كنت قلت لك عليها. خلاص انا مش عايزه اعرف حاجه، سيبني امشي يا بحر. انا مش عايزه ابقى حمل تقيل عليك. حمل ايه؟ انت الحاجه الوحيده اللي بتهون عليا. يبقى تصارحني باللي جواك يمكن ترتاح. نفسي اقول لك بس ما قدرش. ليه بس كده؟ هو كده مفيش حاجة هتتم إلا ما تتقدم لي رسمي. ما قلتلك هيحصل، بس الأول ناخد على بعض شوية. زينب أنا نفسي أحبك بطريقتي. كيف طريقتك يعني؟ يعني نخرج ونتفسح ونسهر ونشرب، ولا عايزاني بقى أخرج مع حد تاني؟ أنت مش فاهمة الزن على وداني كتير قد إيه. زن على ودانك إزاي يعني؟ بنات كتير يا زينب نفسهم يكونوا مكانك وأنت عارفة، بس أنا اللي مش راضي لأني حبيتك أنت واخترتك أنت. إلا قولي صحيح، إيه حكايتك مع البنت اللي اسمها إسراء دي؟
اسراء مالها دي كمان؟ قالت لك ايه تاني؟ قالت لي كلام كتير قوي، بس انا قلت اسمع منك انت الاول. اسراء دي واحده من اللي واقعين فيا وانا مش معبره. واقعين فيك؟ هما كتير قوي كده؟ جوي جوي جوي، اكتر من الهم على القلب. خليهم ينفعوك. زينب، انا نفسي اخليكي تشوفي الدنيا اللي انت نفسك فيها وتعيشي سنك وتستمتعي بيه. وانا كمان نفسي، بس بالاصول. يعني ابوك يرجع من السفر وتيجوا تتقدموا لنا ونتجوزوا ونعملوا كل حاجه نفسنا فيها بالاذن. يعني ايه؟ يعني المشروع لسه باقي عليه حاجات كتير؟ يا بحر بيه احنا شغالين بايدينا واسناننا. يعني ايه الكلام ده؟ يا سالم، يا سالم. ايوه اخويا. انت فين؟ بجهز لك الحسابات اللي انت طالبها مني. ايه دي؟ دي ميزانية الحديد، ودي ميزانية الاسمنت. ايه دي؟ ايه كل دي؟ كل دي؟ ما دي الميزانية الأولية اللي مقدمها الأساتذة المهندسين. يا باشمهندس كل دي طلبات؟ ما المشروع مش قليل يا بحر بيه. حضرتك احنا شغالين بخامات اصليه من شركات كبيره ومضمونه، الدوله نفسها بتتعامل معاها. بقول لك ايه يا اخويا؟ الميزانيه دي كبيره قوي. طيب خلي الميزانيه دي هرجعها على رواق. المهم خلينا دلوقتي في وقت التسليم. يا باشمهندسين هنبقى جاهزين متى؟ ان شاء الله على نص الشهر. ليه؟ نص الشهر ليه؟ احنا مش متفقين على اول الشهر. ما انا لسه بقول لبحر بيه ان احنا شغالين ليل نهار. بقول لك ايه؟ لا زود عماله. بس حضرتك ده هيبقى مصاريف زياده. مالكش صالح بالمصاريف، المهم وقت التسليم. اللي تؤمر بيه يا بحر بيه، اللي تشوفه. طيب اتفضلوا انتوا. ليه؟ راح على الناس شويه. احنا مش كنا متفقين على اول الشهر. صوتك. طب فين انت؟ في بيتنا. ده احلى خبر سمعته في حياتي. ايوه يا شيخه بقى، خليكي قاعده معايا وما تسيبينيش. هجرب تاني في شغلي واشوف. انت مش قلتي ان انت جايلك فرصه شغل جديده؟ ما تدوسي يا بنتي، محدش يقول الرزق لا. اديني بذاكر وبشوف. انا بقالي كتير قوي بعيد عن القصه دي من ساعه تعب ماما. كان نفسي اشوفها قوي. الله يرحمها بقى. ما انت يا هانم لو وقتها ما كنتيش قافله على نفسك ومختفيه ومحدش عارف لك حاجه كده، كان زماني وقفت جنبك، بدل ما انت كنت شايله الليله لوحدك. نصيب بقى يا نسمه. طيب خلاص بقى غيري الموضوع. تشوفي ايه؟ قولي لي. بقول لك ايه، ما تخشي كده تعملي لنا شاي. ماشي يا ستي، بس قولي لي الاول ايه حكايه بحر ده؟ والله ما انا عارفه يا مهجه، انا كل ما اتكلم معاه في الموضوع ده يقول لي بعدين. كيف يعني وبعدين؟ ما هم فتحوا لهم شركه وبيجي معاهم فلوس، مش قادر على حته شقه يعني. لا يا مهجه انت فاهمه غلط، الشركه دي بتاعت الحاج عرفان وبحر متامن عليها بس، وهو مش راضي يطلع منها ولا مليم غير لما تشتغل. يا سلام، يقوم يجيب عربيه بالشيء الفلاني. عربيه ولا شقه تلمك انت وجوزك يا جواهر؟ سالم قال لي ان العربيه دي لزوم الشغل. انت غلبانه قوي يا جواهر، غلبانه قوي. عربيه ايه دي اللي لزوم الشغل؟ هما بيفكوا عن روحهم وسايبينك انت ما بين شقه البنات تحت والاوضه. يو يا مهجه، انت عايزاني اعمل ايه يعني؟ يعني ايه تعملي ايه؟ تتكلمي معاهم تاني وتالت وعاشر كمان. الحقيني يا مهجه. في ايه يا جواهر؟ مالك؟ مهجه الحقيني.